في قلب أمريكا الجنوبية، وفي مساحة ما تتحسبش بالأرقام، مساحة تتحس أكتر ما تتشاف. عايشة غابة الأمازون المطيرة، أكبر غابة استوائية عرفها كوكب الأرض. مكان شغال في صمت، من غير ما يطلب انتباه ومن غير ما يلفت نظر، لكن تأثيره واصل لكل نفس بنطلعه، حتى وإحنا بعيد آلاف الكيلومترات. الأمازون مش مجرد أشجار ولا خضرة ملهاش نهاية. دي كيان حي بيتنفس وبيحافظ على توازن الحياة من ملايين السنين. الغابة دي بقالها أكتر من 50 مليون سنة، بتقوم بدور محدش يقدر يعوضه. الأشجار العملاقة بتمتص ثاني أكسيد الكربون وتخزنه جواها، وترجع تطلع أكسجين يروح يدور في الجو ويحافظ على الحياة شغالة. في قلب الصمت اللي بيملى غابة الأمازون في حضور ما بيبانش بسهولة، قوة ما بتحبش الضجيج ولا الاستعراض، قوة تتحرك في الظل وتختفي في النور وتفضل ساكتة لحد ما اللحظة تكون مناسبة. هنا يعيش الجاجوار، ملك الغابة الحقيقي، مش لأنه الأقوى لكن لأنه الأهدى. الجاجوار مش مفترس عادي، ده كائن اتعلم ازاي يسمع أكتر ما يتحرك ويشوف أكتر ما يبان. جلده المليان بقع مش زينة، دي خريطة تمويه تخليه جزء من الغابة نفسها، صعب تفرقه عن الضوء والظل والأوراق. وجوده في أي مكان معناه إن التوازن لسه موجود. على عكس معظم القطط الكبيرة
الجاجور ما يخافش المية، بالعكس يعرفها كويس. يسبح في الأنهار ويمشي على ضفافها ويحول المية لساحة صيد. الغابة دي بتصنع المطر بتاعها بنفسها. الأشجار بتطلع بخار مية دقيق من أوراقها. البخار يطلع لفوق، يبرد ويتجمع، ويرجع ينزل مطر يسقي الغابة من جديد. كأن الأمازون بتشرب نفسها بنفسها وبتخلق حياة من جواها مرة ورا مرة. الدورة دي مش بتأثر على الغابة بس، دي بتأثر على الطقس في قارات تانية، وبتحدد مصير زراعة ومية لملايين البشر. على المطر بتاعها بنفسها. الأشجار بتطلع بخار مية دقيق من أوراقها. البخار يطلع لفوق، يبرد ويتجمع، ويرجع ينزل مطر يسقي الغابة من جديد. كأن الأمازون بتشرب نفسها بنفسها وبتخلق حياة من جواها مرة ورا مرة. الدورة دي مش بتأثر على الغابة بس، دي بتأثر على الطقس في قارات تانية، وبتحدد مصير زراعة ومية لملايين البشر. ناس كتير ما تعرفش إن حياتها اليومية مرتبطة بغابة بعيدة ما شافوهاش ولا هيروحوا لها، لكن تأثيرها واصل ليهم من غير ما يحسوا. تحت المظلة الخضراء التقيلة كل حاجة ماشية بحساب، مفيش كائن ملوش دور ولا تفصيلة ملهاش معنى. حركته البطيئة مش كسل، دي خطة بقاء. أكل الكسلان بسيط، أوراق قليلة القيمة الغذائية. علشان كده جسمه اتعلم يستهلك أقل طاقة ممكنة. الهضم بياخد أيام وأحيانا أسابيع، والبطء هنا مش مشكلة، البطء هو الحل. ومع الوقت الكسلان ما بقاش لوحده، فروته بقت بيت لطحالب خضراء بتدي لون شبه لون الورق. اللون ده تمويه طبيعي يخليه يختفي وسط الشجر. حتى جسمه تحول لجزء من الغابة. الكسلان مش بس كائن عايش بهدوء، ده نظام صغير متكامل. طحالب تعيش عليه، حشرات تستفيد، وهو ياخد حماية من غير مجهود. تبادل هادي من غير صراع ولا سيطرة. الغابة بتكافئ اللي يعرف يتكيف، مش اللي يندفع. الأمازون هنا مش عنصر مساعد، دي خط الدفاع الأول قدام سخونة الأرض وقدام اختناق العالم. القوة الحقيقية للأمازون مش بس في حجمها، لكن في ذكائها الطبيعي. في عالم الأمازون المفترس اللي ما يعرفش المية نص قوته ناقص، والجاجور فاهم القاعدة دي من غير ما حد يعلمها له. الجاجور ما بيجريش كتير، ما بيضيعش طاقة على الفاضي. يصبر، يراقب، يحسب، وبعدين في ثانية واحدة ينقض. الضربة بتكون حاسمة من غير معركة طويلة ولا ألم ممتد. القوة هنا مش في العنف، القوة في الحسم. وده لرس الغابة بتقوله لكل كائن عايش فيها. لكن الجاجور مش بس مفترس، ده عنصر توازن. وجوده بيتحكم في أعداد حيوانات تانية، ولو اختفى السلسلة كلها تتلخبط.
حشرة صغيرة، نبات بسيط، فطر مستخبي تحت التربة، كلهم مربوطين في شبكة حياة معقدة جدا. لو خيط واحد اتقطع، الشبكة كلها تترج. الأمازون ما تعرفش الفوضى، لكن توازنها حساس، وأي تدخل عنيف بيكسره بسرعة. كائنات تزيد زيادة عن اللزوم، نباتات تتدمر، وأماكن تفقد شكلها الطبيعي. غياب مفترس واحد كفيل يغير نظام كامل. ومع إن الجاguار ملك، إلا إن مملكته بتضيق. قطع الأشجار بيقلل مساحته، طرق دخل الغابة، ومعاها يجي الخطر. الجاguار ما يعرفش الحدود اللي البشر رسموها، ولا يفهم معنى السياج ولا الملكية. هو فاهم الغابة وبس. الصيد الجائر مش بس بيقتل، ده بيمسح تاريخ. الجاguار مش بيتكاثر بسرعة، وأي فقد بيحتاج سنين علشان يتعوض. ومع كل جاguار بيختفي، الغابة بتخسر حارس صامت. من غيره الصمت نفسه يتغير ويبقى مؤلم. الجاguار سيمس مش بس كائن، قبائل كتير في الأمازون شايفاه روح الغابة وقوتها وحكمتها. وجوده كان دايما علامة على إن المكان لسه حي ولسه متماسك، ولما يختفي العلامة بتختفي معاه. في صمت الأمازون لسه الجاguار بيتحرك، لسه بيراقب، ولسه بيدافع عن نظام مش بتاعه لوحده. السؤال مش هل الجاguار هيقدر يعيش من غيرنا، السؤال هل الغابة هتقدر تعيش من غيره؟ لكن الصمت اللي مدي الأمازون قوته بقى كمان سبب في تهديدها. قطع الأشجار ما بيحصلش مرة واحدة، بيحصل حتة حتة. طريق صغير وبعدين يكبر، نار محدودة وبعدين تمتد، ومع كل مساحة بتختفي جزء من التوازن بيموت في هدوء ومن غير صراخ. الأمازون مش بعيدة عننا ولا منفصلة عن حياتنا، دي جزء من النظام اللي احنا عايشين جواه. كل نفس هواء، كل نقطة مية، كل درجة حرارة مستقرة ليها علاقة مباشرة بالغابة دي. التنوع ده مش رفاهية، ده ضمانة للحياة، لأن كل نوع بيقوي النظام، وغيابه بيسيب فراغ صعب يتعوض. الغابة دي موطن لملايين الأنواع من الكائنات الحية، بعضها معروف وبعضها لسه ما تسماش، وبعضها ممكن يختفي
قبل ما البشر يعرفوا إنه كان موجود. السؤال الحقيقي مش هل الأمازون مهمة ولا لأ، السؤال هل إحنا فاهمين إن بقائها مرتبط ببقائنا؟ الغابة لسه واقفة، لسه بتتنفس، لسه بتحاول توازن بين الضغط وبين دورها الطبيعي. السؤال مش إمتى تختفي، السؤال إمتى نفهم قيمتها قبل ما الصمت يتحول لفقدان. العملية دي بتحصل بهدوء في كل لحظة من غير صوت، لكن اختلالها كفيل يغير مناخ الكوكب كله. الأمازون هنا مش عنصر مساعد، دي خط الدفاع الأول قدام سخونة الأرض وقدام اختناق العالم. القوة الحقيقية للأمازون مش بس في حجمها، في غابة القوة فيها مش دايما معناها سرعة ولا ضجيج. في مكان الحركة فيه بتلفت الانتباه، والانتباه ممكن يكون خطر. اختارت بعض الكائنات طريق مختلف، طريق الهدوء. من أكتر الكائنات اللي بتفهم قانون الهدوء هو الكسلان. الكسلان مش ضعيف ولا مهمل، ده كائن مصمم على مهل. يقضي أغلب حياته معلق في الأغصان، نادراً ما ينزل الأرض. وفي نفس الفلسفة نلاقي كائنات تانية اختارت الهدوء. حشرات تقلد شكل الورق، ضفادع تتلون مع المكان، كائنات لو مركزتش مش هتشوفها. الاختفاء هنا ذكاء مش خوف. الفلسفة دي بتقول إن البقاء مش دايما للأسرع ولا للأقوى، أحيانا البقاء للأهدى، للأصبر، للي يعرف يمشي مع الطبيعة مش ضدها.
الغابة ما بتحبش اللي يعاندها، بتكافئ اللي يفهمها. لكن الهدوء ده بيبقى صعب لما البيئة تتغير فجأة. قطع الأشجار بيشيل الغطاء اللي الكائنات دي معتمدة عليه. الكسلان ما يعرفش يهرب بسرعة ولا يغير مكانه في يوم وليلة. الهدوء قدام التغيير العنيف بيبقى ضعف. الكسلان لسه موجود، لسه معلق بين السماء والأرض، لسه بيفكرنا إن في عالم بيجري بسرعة الهدوء ممكن يكون أقوى سلاح. السؤال مش ليه الكسلان بطيء، السؤال هل إحنا فاهمين قيمة الهدوء قبل ما نضيعه؟ الإنسان جزء من كل شيء، مش فوق الطبيعة ولا خارجها. الوعي مش مجرد فكرة، ده إحساس بالحياة نفسها. كل حركة، كل اختيار ليها تأثير حتى لو بسيط. الطيور، الأسماك، الحيوانات، كلهم بيعلمونا إزاي نعيش بذكاء، منسجمين مع الكون. التوازن مش حاجة ثابتة، هو عملية مستمرة. نفكر، نراقب، نتنفس، نحرك، نتراجع، نتعلم من كل لحظة. العالم مش محتاج سرعتنا، العالم محتاج حضورنا، تركيزنا، اهتمامنا بالتفاصيل الصغيرة. حتى نسيم خفيف أو ظل شجرة أو صوت خافت في الصباح، كل حاجة ليها قيمة لو وقفنا شوية ونلاحظ. البطيء، الهادي، المتأمل، ده مش كسل، ده قدرة على البقاء، على الفهم، على التكيف.
حتى الإنسان اللي بيتعلم السرعة محتاج يعرف أهمية البطء، الوعي، الهدوء. التنفس مش مجرد أكسجين، هو إيقاع الحياة، هو الموسيقى الداخلية اللي بترشدنا لكيفية الحركة، لكيفية الصمت. الملاحظة، الاستماع.